الذكر منشور الولاية، الذي من أعطيه اتصل ومن منعه حرم، وهو قوت قلوب القوم، به يتزودون، وبه على قطاع الطريق يعتمدون، وإليه يغدون ويروحون. ذكر الله تعالى هو مادة القرب من حضرة الله تعالى. كل العبادات ضبطها الشارع الحكيم بأوقات معينة وبمقادير معينة، إلا الذكر فقد جعله الله تعالى في كل الأوقات. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. غير خاف أيها الإخوة على كل مسلم أهمية الذكر وعظيم فائدته، إذ هو من أجل المقاصد أن يبقى قلبك دائما حاضرا مع ربك، أن تراقب أنك في نظر الله، أن تراقب أن الله تعالى معك وهو معكم أينما كنتم. الذكر من أجل المقاصد. إذا صار قلبك ذاكرا لله، إذا صارت جوارحك ذاكرة لله، إذا صار لسانك ذاكرا لله تعالى، هناك تستقيم أمور حياتك، وتستقيم أمور حياتي، وتستقيم أمور حياتها، وتستقيم أمور الأخ الآخر، وبهكذا تستقيم أمور المجتمع، ثم تستقيم أمور الأرض. الذكر من أجل المقاصد وأنفع الأعمال المقربة إلى الله عز وجل. وقد أمر الله تعالى بالذكر في مواطن كثيرة من كتابه. 262 مرة في القرآن الكريم حديث عن ذكر الله تعالى. إذا كنتم تذكرون بأن صحائف المصحف قريب 600 صحيفة وقليل، وزع 600 على 262 مرة، يعني كل صحيفتين وقليل الله عز وجل يقول لك: يا عبدي ذكري، يا عبدي اذكرني، يا عبدي لا تنسى الذكر، يا عبادي اذكروني، يا عبادي اذكروا الله. 262 مرة، منها ما يزيد على 40 مرة أمر بذكر الله تعالى. قال الله تعالى: فاذكروني أذكركم. اذكروني فعل أمر، والآمر هو الله عز وجل والمأمور هو نحن. قال الله تعالى: واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا، واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. 48 مرة أمر بالذكر في القرآن الكريم. والعلماء يقولون كل أمر في القرآن الكريم يقتضي الوجوب ما لم يصرفه صارف، فذكر الله تعالى واجب. أمر الله تعالى بالذكر في قرآنه الكريم في عدد كثير من المرات، ورغب فيه ومدح أهله وأثنى عليهم وأحسن الثناء وأطيبه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا، فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم، والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. فأمر الله تعالى بالذكر في القرآن الكريم مرات كثيرات، وكل هذه الأوامر لعلم الله تعالى بافتقار العبد إلى حضرة الله تعالى. جسدك يحتاج إلى طعام وشراب، عقلك يحتاج إلى أفكار، قلبك إلى ماذا يحتاج؟ يحتاج إلى ذكر الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: ما من ساعة تمر بابن آدم لا يذكر الله تعالى فيها إلا تحسر عليها يوم القيامة. ما من ساعة تمر بابن آدم لا يذكر الله تعالى فيها إلا تحسر عليها يوم القيامة. والذكر باللسان أيها الإخوة في اللغة ضد الإنصات، والذكر بالقلب ضد النسيان. والذكر ذكر العبد لربه هو الإخبار المجرد عن ذاته. كلما تحدثت عن ذات الله أو صفاته أو عن صفات الله أو أحكامه أو عن أحكام الله أو أفعاله أو مرادات الله في الكون أو العمل بأوامره ونواهيه أو عملت بأوامر الله ونواهيه أو تلاوة كتابه أو تلوت القرآن أو مسألته سألت الله عز وجل أو دعاؤه
أو الثناء عليه بتقديسه وتمجيده وتوحيده وحمده وشكره وتعظيمه، كل ذلك من الذكر. إذن الذكر صوره عديدة. إذا قلت بلسانك سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، هذا ذكر. إذا حضرت مجلس علم تتعلم فيه أوامر الله ونواهيه، هذا ذكر. إذا تلوت كتاب الله تعالى، هذا ذكر. إذا أمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر، هذا ذكر. إذا التزمت الحلال وابتعدت عن الحرام، هذا ذكر. إذا قدست الله ووحدته ومجدته، هذا ذكر. إذا أشغلت قلبك بمراقبة الله تعالى، هذا ذكر. فالذكر في الاصطلاح ذكر العبد لربه عز وجل هو الإخبار المجرد عن ذاته جل جلاله، أو صفاته، أو أفعاله، أو أحكامه، أو العمل بأوامره ونواهيه، أو تلاوة كتابه، أو مسألته ودعاؤه، أو الثناء عليه بتقديسه وتمجيده وتوحيده وحمده وشكره وتعظيمه. فتعالوا يا أيها الإخوة نكون من الذاكرين الله تعالى ذكرا كثيرا. تعالوا نملأ أوقاتنا. إذا استيقظت فكن من أهل الذكر، إذا قمت للوضوء فكن من أهل الذكر، إذا صليت ووقفت بين يدي الله فأنت من أهل الذكر، إذا سبحت الله وحمدته وكبرته بعد الصلاة وقرأت أوراد الصباح والمساء فأنت من أهل الذكر، إذا خرجت تسعى على الحلال فأنت من أهل الذكر، إذا راقبت الحلال والحرام في عملك فأنت من أهل الذكر، إذا أمسى عليك المساء فالتحقت بمجالس العلم فأنت من أهل الذكر، إذا قمت بين يدي الله قائما في الليل فأنت من أهل الذكر، إذا حدثت غيرك عن ربك فأنت من أهل الذكر. ذكر العبد لربه هو الإخبار المجرد عن ذاته أو صفاته أو أفعاله أو أحكامه، أو العمل بأوامره ونواهيه، أو تلاوة كتابه، أو مسألته ودعاؤه، أو الثناء عليه بتقديسه وتمجيده وتوحيده وحمده وشكره وتعظيمه. والذكر يكون جهرا ويكون خفية. الذكر الجهري هو الأفعال التي تفعلها والأقوال التي تنطق بها وفيها التزام بأمر الله تعالى. عندما تقرأ القرآن الكريم بصوت عال، هذا ذكر جهري. عندما تقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، هذا ذكر جهري. عندما تقرأ أوراد الصباح والمساء بصوت مسموع، هذا ذكر جهري. عندما تدعو الله عز وجل اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت، هذا ذكر جهري. عندما تخطو خطواتك إلى المسجد، هذا ذكر جهري. عندما تحدث غيرك عن ربك، هذا ذكر جهري. الذكر يكون بالجهر ويكون ذكرا خفيا، والذكر الخفي هو الذي يكون بقلبك. فعندما تعطي إنسانا مبلغا من المال وفي قلبك أنك تريد جبره تقربا إلى الله تعالى، هذا ذكر خفي. عندما تستر على مذنب جاءك يحدثك عن ذنوبه فقلت له يا أخي تب إلى ربك ولا تحدثني فإن باب التوبة مفتوح بينك وبين ربك، وفي قلبك أنك تريد أن تستر عليه، هذا ذكر خفي. عندما يعرض عليك المال الحرام فتقول معاذ الله، هذا ذكر خفي. عندما تعرض عليك الشهوة بالحرام فتقول معاذ الله، هذا ذكر خفي. عندما تراقب قلبك ينبض باسم ربك، ومع كل حركة ونبضة يقول الله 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 من دون تحريك لسان، هذا ذكر خفي. فالذكر يكون جهريا ويكون خفيا. قال الهروي في منازل السائرين: والذكر هو التخلص من الغفلة والنسيان. مشكلة كثير من الناس أيها الإخوة، مشكلة عدد من الناس، مشكلتنا عند نسأل الله أن يغفر لنا في مرات كثيرة أننا نغفل عن الله. الذي يكذب لماذا كذب؟ لو علم بأن الله يسمعه ويسجل عليه وسيعرض هذا الشيء بين يدي الله يوم القيامة لما كذب. الذي تمتد يده إلى الحرام لماذا امتدت؟ لو يعلم بأن الله يراه، ألم يعلم بأن الله يرى؟ لما امتدت يده إلى الحرام. الذي نظر نظرة إلى الحرام، الذي خلى بنفسه على حاسبه في غرفته الخاصة ودخل إلى مواقع غير جيدة، غفل عن الله فكان أن فعلت جوارحه المعاصي.
الذكر هو التخلص من الغفلة والنسيان. كثرة الذكر باللسان، كثرة الأوراد والتسبيحات والتحميدات، كثرة الذكر باسم الله تعالى الخفي مرة فمرة مرة فمرة، من أجل أن تذكر الله تعالى فلا تنسى، ومن أجل أن تذكر الله فلا تغفل. قال الذكر هو التخلص من الغفلة والنسيان، وهو على 3 درجات. الدرجة الأولى الذكر الظاهر من ثناء أو دعاء أو رجاء، هذا ذكر ظاهر، وهذا أمر محمود وشرعه لنا النبي صلى الله عليه وسلم وعلمنا إياه القرآن الكريم. وأنتم يا أخوان بعد مجلس الفجر هذا ابقوا جالسين لتقرأوا الأذكار، أو كنا قرأنا الأذكار قبل وبعد المجلس كمان، في قصيدة في لا إله إلا الله وأوراد في لا إله إلا الله، وعندك أذكار المساء حافظ عليها، وحافظ إذا خرجت من بيتك على دعاء الخروج، وإذا دخلته دعاء الدخول، وحافظ إذا رأيت الهلال أن تدعو، وحافظ على دعاء إذا رأيت شيئا جديدا، وإذا نظرت في وجهك في المرآة، وإذا أكلت، وإذا شربت. حافظ على هذه الأذكار، لأن هذه الأذكار هي التي ستحرك لك قلبك. فقال الذكر على 3 درجات. الدرجة الأولى الذكر الظاهر من ثناء أو دعاء. الدرجة الأعلى والدرجة الثانية هي الذكر الخفي، وهو الخلاص من الفتور والبقاء مع الشهود. الله، ما هذا المعنى؟ الذكر الخفي هو الخلاص من الفتور والبقاء مع الشهود، أن يبقى قلبك مشاهدا ربك. الله عز وجل يا أخوان معنا أينما كنا. واحد من الأساتذة كان يحب طالبا من طلابه أكثر من سائر الطلاب. يبدو بأن الطلاب شكوا لآبائهم، فجاء الآباء إلى الأستاذ وقال لماذا تفضل هذا الطالب؟ قال طيب غدا إذا جاء أبناؤكم إلى المدارس فليأتي كل منهم مع دجاجة صغيرة. فجاء الطلاب ومعهم الدجاجات. قال الأستاذ يا أبنائي ليذهب كل واحد منكم إلى مكان لا يراه فيه أحد وليذبح الدجاجة وليأتني. ذهب الطالب الأول إلى غرفته الخاصة ففعل، وذهب الطالب الثاني إلى مزرعته ففعل، وذهب الطالب الثالث إلى مكان خفي ففعل، والطالب المحبوب لم يرجع إلى وقت متأخر وعاد والدجاجة في يده. يقول له مدرسه لماذا لم تذبح الدجاجة؟ قال يا سيدي لقد ذهبت إلى كل مكان فوجدت الله يراني فلم أذبح، أنت قلت في مكان لا يراني أحد. هذا هو الذكر الخفي. الدرجة الثانية والتي هي أعلى من الذكر الجهري قال الذكر الخفي وهو الخلاص من الفتور والبقاء مع الشهود، أن تبقى مع مشاهدة آلاء الله. إذا جاءتك نعمة فأنت ترى أن هذه النعمة من حضرة الله تعالى. إذا جاءك بلاء نسأل الله السلام لنا ولكم فأنت تراقب بأن هذا البلاء ربما لذنب أنت قصرت فيه فتب إلى الله تعالى. ترى كل شيء في الوجود من حضرة الله تعالى، وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد. لكن حتى تدل على أنه الواحد لابد أن يكون الإنسان بصيرا، بصير العين وبصير هذا القلب. فالذكر 3 درجات على ما يقول الهروي. يقول الذكر هو التخلص من الغفلة والنسيان، وهو على 3 درجات. الدرجة الأولى الذكر الظاهر من ثناء أو دعاء، والدرجة الثانية الذكر الخفي وهو الخلاص من الفتور والبقاء مع الشهود، تبقى مع حضرة الله في كل حركاتك وسكناتك. والدرجة الثالثة وهي أعلى الدرجات وهو الذكر الحقيقي، وهو شهود ذكر الحق إياك والتخلص من شهود ذكرك ومعرفة افتراء الذاكر في بقائه مع ذكره. والله مرة ثانية سأقرأه عليكم شيئا فشيئا، وهي بحاجة إلى أن نتمثلها. يا رب يا رب توصلنا إلى هذه الدرجة. قال والدرجة الثالثة وهي الذكر الحقيقي وهو شهود ذكر الحق إياك. يا أخوان، من أحب أولا؟ أنت أحببت ربك لما ربك أحبك أولا. من؟ ربك أحبك أولا، وحب الله لك أكبر من حبك لهم، يحبهم ويحبونه. ألم يرسل لك غذاءك وأنت في بطن أمك؟ ألم ينجيك من المهالك عندما أخرجك؟ ألم يجعلك في أحسن تقويم؟ ألم يجعلك في أمة محمد صلى الله عليه وسلم؟ ألم ينطق لسانك بلا إله إلا الله؟ من الذي أحب أولا، أنت أو هو؟ هو. من الذي يذكر أكثر، أنت أو هو؟ يذكرك